الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين সকলে সকলে মনে মনে পড়তে থাকেন আল্লাহ পাক যেন কবুল করুন বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম আল্লাহু লা ইলাহা ইল্লা হুয়াল হাইয়ুল কাইয়্যুম লা তাখুযুহু সিনাতুন ওয়া লা নাওম লাহু মাস সামাওয়াতি ওয়াল আরদ من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أسألك من فضلك اللهم إني أسألك من فضلك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أنس وشهد بقبري اللهم أنس وشهد بقبري اللهم إني أعوذ بك من الحزن والهم وأعوذ بك من العجز والقسوة وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال لا حول ولا قوة إلا بالله اللهم انصر من نصر الدين واقتل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم